بسم الله الرحمن الرحيم. معانا بإذن الله يا ولاد درس جميل وبسيط وصغير اسمه الماء المتساقط، وده رابع الحلقات في المفهوم الثالث وآخر دروس المفهوم الثالث من الوحدة الأولى في الترم الثاني في علوم الصف الرابع. يلا نشوف الماء المتساقط بيتكلم عن إيه. الماء المتساقط بنتكلم على طاقة اسمها الطاقة الكهرومائية. يجي ولد يعني يقول يعني ايه الطاقة الكهرومائية؟ يعني ايه مفهومها وايه معناه؟ اقول له الطاقة الكهرومائية هي طاقة كهربية يا حبيبي، كهربية، ولكن منتجة عن طريق المية. يبقى المية سبب في انتاج الكهرباء، فالعلماء سموها طاقة كهرومائية. طب تعال ناخد مثال في البداية. معايا الصورة دي، سقوط المياه من مكان مرتفع بيحول طاقة ايه الى طاقة ايه؟ المية كانت قاعدة فوق مستقرة، يبقى اسمها طاقة وضع الجاذبية. فاكرين انواع طاقة الوضع؟ طاقة وضع الجاذبية. طب ده نزلت وانحدرت وتحركت الى اسفل، يبقى اتحولت الى طاقة حركية. يقوم يجي لك سؤال: سقوط المية على الشلالات والمنحدرات هو تحول للطاقة من ايه الى ايه؟ من طاقة وضع الجاذبية الى طاقة الحركة. طب سؤال جميل، يا ترى المياه من مصادر الطاقة ايه؟ اقول له المتجددة. واللي بنستعملها في ايه؟ اقول له في توليد الكهرباء. طب تجري مياه الانهار على المنحدرات لاسفل، وعند سقوط المياه يبقى طاقة مين؟ طاقة وضع الجاذبية المختزنة اتحولت الى طاقة حركة. طب اقدر اتحكم في كمية المية دي؟ عشان كده بنبني مين؟ السدود، زي السد العالي. يبقى يمكن التحكم في تدفق المياه عن طريق بناء السدود، زي السد العالي في أسوان وزي خزان أسوان. طب ايه فايدة السدود يا اولاد؟ السدود من اسمه سد، سد منيع، يبقى بيعوق تدفق المياه لزيادة طاقة وضعها. يبقى ما فائدة السدود؟ تعوق تدفق المياه. على الشريحة تانية برضه ما زلنا بنتكلم على الطاقة الكهرومائية، ونقول عند تحرير المياه، تحرير، شايف المية اتحررت ازاي في الحركة؟ عند تحرير المياه تتدفق عبر التوربينات في السد، فتنتقل الطاقة ايه؟ الحركية للمية إلى التوربينات فتساعد على دورانها. يبقى الطاقة الحركة اندفاع المية يؤدي إلى دوران التوربينات ويؤدي إلى حركتها. طب لما التوربين يدور ويلف يشتغل مين؟ المولد الكهربي التابع ليه. طب المولد يحول من ايه؟ من اسمه مولد كهربي، دينامو. يبقى بيحول من طاقة للحركة بتاعة المية إلى طاقة كهربية، وهي دي اللي العلماء أطلقوا عليها كهرومائية. ليه كهرو؟ لأن الطاقة المنتجة كهربية. ليه مائية؟ لأن المية سبب في تكونها بسبب طاقتها الحركية. يبقى الطاقة الكهرومائية هي الطاقة الكهربية الناتجة من حركة المياه، ويتم نقل الكهرباء للمدن والأماكن المحتاجة من خلال أسلاك نحاسية طويلة، أسلاك ضخمة نقول عليها كابلات ضخمة. تعال نشوف سؤال جميل: هو إيه وجه التشابه بين الرياح وبين المية؟ الدرس اللي فات كان الرياح وقلنا بتولد كهرباء، الدرس ده عن المية وقلنا بتولد كهرباء. هو ايه وجه التشابه بينهم في توليد الكهرباء؟ قال لك وجه التشابه وفي اوجه اختلاف. تعال نتكلم على اوجه الشبه بين الاتنين. سواء رياح او مية بيتم تشغيل التوربينات، رياح او مية بيتم توليد الكهرباء. رياح ومية من مصادر الطاقة المتجددة الطبيعية الربانية المجانية. رياح وماء بيستخدموا الاتنين طاقة حركة. يبقى الأربع نقاط 1 2 3 4 ده وجه الشبه يا ولاد، ده العوامل المشتركة هنا وهنا. طب لو كلمتك عن المية لوحدها تقول لي إيه؟ طب لو كلمتك عن الرياح لوحدها في توليد الكهرباء تقول لي إيه؟ ده اللي يخص كل واحدة. استخدام المية لتوليد الكهرباء بنستخدم طاقة وضع الجاذبية.
وبنستخدم السدود زي السد العالي، وممكن استخدامها في الأنهار فقط. ادي دور المية في توليد الكهرباء زي السدود. الطاقة المستخدمة طاقة وضع الجاذبية، بنستخدم السدود واقدر استفيد من الانهار. طب بالنسبة لتوليد الكهرباء من الرياح، بيفضل استخدامها في الاماكن شديدة الرياح، زي الاماكن مين؟ الصحراوية، اللي عندها مناطق هواء شديدة. ولكن الاربعة دول 1 2 3 4 دي عوامل مشتركة سواء للرياح او المية. الاتنين بيعتمدوا على التوربينات، الاتنين بيولدوا الكهرباء، الاتنين مصادر طاقة متجددة، الاتنين بيستخدموا طاقة الحركة. عشان كده قلت لك ده أوجه التشابه. على مع بعض لسؤال صح وغلط. الأولاني 3 جمل. يطلق على الكهرباء الناتجة من المية اسم الطاقة الكهرومائية. أيوة صح. تختزن مياه الأنهار طاقة حركة. غلط. أمال الطاقة المخزنة اسمها إيه؟ طاقة وضع الجاذبية. الطاقة المخزنة اسمها طاقة وضع الجاذبية. كلام جميل. الأنظمة اللي بتعمل بالمية والرياح عشان تولد كهرباء، الاتنين بيستعملوا طاقة حركة؟ حركة رياح وحركة مية لتحريك التوربينات. اختر الإجابة الصحيحة من بين القوسين. أفضل الأماكن لوضع التوربينات في الأماكن مين؟ عاصفة الرياح وليست قليلة الرياح، زي الأماكن الصحراوية شديدة الرياح. بنستخدم طاقة إيه في التوربينات المائية لتوليد الكهرباء؟ أقول له في التوربينات المائية بنستخدم طاقة الحركة لتوليد الطاقة الكهربية. يمكن نقل الكهرباء من أسلاك مصنوعة منين؟ من أسلاك مصنوعة من النحاس، أسلاك ضخمة أو كابلات ضخمة. ونيجي لأسئلة كتاب الأضواء على المفهوم وعلى درس الماء المتساقط والرياح. وأول سؤال بيقول لي إيه؟ بيقول لي اختر الإجابة الصحيحة من بين القوسين. والنقطة الأولى بتقول تعمل التوربينات المائية على تحويل الطاقة إيه إلى طاقة كهربية. أقول له مادام توربينات مائية يبقى بتحول طاقة الحركة، يبقى بتحول الطاقة الحركية إلى طاقة كهربية. السؤال الثاني، يمكن توليد الكهرباء بالرياح عن طريق توربينات هواء ولا ميه ولا سخانات ولا خلايا شمسيه؟ اقول له مادام قلت لي طاقه الرياح يبقى توربينات هوائيه وليست التوربينات المائيه، لاني بتكلم على مين؟ على الهواء والرياح. النقطه الثالثه، اقدر احول الطاقه الحركيه في ميه السدود زي السد العالي الى طاقه ايه؟ اقول له الى طاقه كهربيه بمساعده توربينات الايه؟ الميه. تعمل مين على توجيه أشعة الشمس لتسخين الأواني المعدنية وطهي الطعام الموجود؟ دي بتاع الدرس المرة اللي فاتت يا ولاد. مين اللي بتجمع الأشعة وتسخن الأواني؟ المراية المجمعة. المراية المجمعة من اسمها بتجمع الأشعة، ويبقى ده الاختيار الصحيح. السؤال اللي بعده، اختار من الكلمات والليستة اللي موجودة فوق، ومعانا 5 جمل. الجملة الأولى بتقول تتسبب الطاقة مين في حركة الهواء وهبوب الرياح؟ مين الطاقة الأساسية اللي بتساعد على حركة الهواء وهبوب الرياح؟ إجابة مين يا ولاد؟ مين الإجابة الصح؟ برافو عليك اللي هيقول الإجابة الصح. الإجابة الصح هي الطاقة الشمسية. لما تنزل الشمس تسخن المكان، تحرك الهواء وتساعد في هبوب الرياح. تتحول الطاقة الشمسية في مين؟ إلى طاقة حرارية. يعني مين الجهاز اللي بياخد الطاقة الشمسية يحوله لطاقة حرارية؟ عرفته؟ أيوة عرفته، السخان الشمسي، زي الموجود على أسطح بعض العمارات زي مساكن الطاقة الشمسية. تستخدم مين في تحويل الطاقة الحركية إلى كهربية؟ مين في دول؟ اديني حركة أطلع لك كهرباء. مين يا جماعة؟ التوربينات الهوائية. التوربينات الهوائية هي اللي بتاخد حركة تطلع كهرباء. يطلق على الكهرباء الناتجة من المية اسم الطاقة ايه؟ قلناها النهاردة كتير، الطاقة الكهرومائية. تختزن مياه الأمطار أعلى السد. طالما خزنت أعلى السد
يبقى خزينة طاقة ايه؟ اقول له عرفتها، طاقة وضع الجاذبية، هي الطاقة المخزنة اعلى السدود. على دي سؤال صح وغلط، ومعانا 4 جمل. والجملة الاولى بتقول عند سقوط مياه الانهار لاسفل فان طاقة وضع الجاذبية المخزنة فوق بتتحول لطاقة حركة. الاجابة صحيحة. يفضل وضع التوربينات الهوائية في الأماكن اللي فيها عاصفة رياح، أيوة زي الصحاري. تنتقل الكهرباء الناتجة من السدود إلى المدن عن طريق أسلاك ضخمة. الإجابة صحيحة، كابلات ضخمة. تعتبر الطاقة الإشعاعية للشمس إحدى صور طاقة الوضع. إحدى صور طاقة الوضع. الإجابة إيه؟ الإجابة خاطئة. ليست الطاقة الإشعاعية صورة لطاقة الوضع، ولكنها صورة من صور الطاقة الشمسية. ونيجي للسؤال الأخير، وعمو بيقول لك قول لي لو سمحت تحولات الطاقة، وجايب لك 3 أجهزة. الجهاز الأولاني السخانات الشمسية. السخان اللي على سطح العمارة بياخد الطاقة إيه؟ بياخد الطاقة الشمسية أو الطاقة الإيه؟ الضوئية، يطلعها طاقة إيه؟ حرارية، تسخن المية. يبقى يحول من الطاقة الشمسية وينفع أقول الضوئية إلى طاقة حرارية. طب التوربينات الهوائية، أي توربين هوائي موجود في الصحراء بيشتغل بإيه ويحول من طاقة إيه لطاقة إيه؟ أقول له سهلة جدا، هو بياخد الطاقة الحركية يحولها إلى طاقة كهربية وينتج الكهرباء. طب التوربينات المائية بتعمل إيه؟ نفس الفكرة يا ولاد، بس اللي فاتت حركة الهواء، دي حركة المية وبتولد الكهرباء، يبقى طاقة كهربية. يبقى التوربينات الهوائية من حركية الكهربية، والمائية من حركية الكهربية، ولكن الحركة هنا بسبب الهواء والرياح، والحركة هنا بسبب المية. والسخانات الشمسية بتاخد الطاقة الشمسية تسخن المية، يبقى طاقة حرارية. كده خلص درسنا الماء المتساقط، آخر درس من دروس المفهوم الثالث في الوحدة الأولى من علوم الصف الرابع الترم الثاني. يا رب الأسئلة والشرح والدرس يكون سهل وبسيط ومفهوم بإذن الله يا ولاد.